السلام عليكم جماعة. قبل ما ندير ليكسيرسيس 6 نفكر برك فيما يخص الدالة رقم 283. سقساتني إحدى الطلبة على لو ديال تاع هذا راسين دو ان موان اكس كيفاش لقيتو. باش نلقاو لو ديال تاع راسين ان موان اكس نقدرو نجبدوه ديريكتومون من لا ليست دي ديال. عندنا هذا لو ديال تاعو اكزيست، دونك وين نلقاو ان بلوس وين نلقاو اكس كاين نكتبو الديال تاعو، وين نلقاو اكس نرومبلاسيوه ب موان اكس. وحنا في التمرين كنت بين كيفاش لقينا الديال تاع ان بلوس اكس بالطريقه هذيك تاع ان بلوس اكس لو تو بويسونس الفا. طري بيان، دونك نكملو في ليكسيرسيس 5. ليكزارسيس بلوطو 6 واش قال عطانا دالة راسين دو اكس، قالنا اكتب لي ديال تاعها او فازيناج دو هنا دوكا تبدل لو فازيناج. كي قلت كنت قلت ديجا بلي كي تبدل الفازيناج دونك لازم توجور نرجعو لزيرو، توجور ندير ان شونجمون دو فاريابل باردون. دونك لوردر 3، دونك راني درتها اون بوز تي تيغال اكس موان 2. علاش درت موان 2؟ باسكو هو عطاني فازيناج دو 2 باش لو تي باش كون اكس طونفير 2 تي طونفير 0. بون كنبداو الحل. بون نجبدو قبل اكس واش يساوي منا امبليك كو اكس ايكال تي بلس 2. نجو نعوضو في الدالة. واش عندي تيكال اف ان دو تي تيكال راسين دو تي بلس 2. هادي واش ندير ديال او فازيناج دو 0 الور 3 اللي هو نفسو تاع الفوقانية. اذا دوكا هادي تي راسين دو تي بلس 2 ما عنديش في لا ليست ديال، دونك لازم نجبد تي عامل مشترك بلوطو 2 عامل مشترك. دونك راسين دو 2 تي سور 2 بلس 1 est égal à racine de 2 fois racine de 1 plus t sur 2. هذا نكتب ديال تاعو عادي، نشوف من لا ليست ديال est égal à racine de 2 est égal à racine de 2. نحلو حاضينا 1 بلس هنا مكتوب اكس في الاخر في لا ليست ديال. انا عندي هنا واش ندير تي سور 2 باسكو في لا ليست ديال عندي هنا اكس، دونك وين عندي اكس ندير تي سور 2 تي سور 2 sur 2 moins 1 sur 8 t sur 2 carré plus هنا عندي 3 نقاط. وكما قلت لكم بلي هذيك تاع راسين دو 1 بلس اكس عندهم تاعها هذيك الانديس هذيك شويه كومبليكي، دونك نخدم تاع الفا 1 sur 2 1 sur 2 moins 1 1 sur 2 moins 2 t sur 2 puissance 3 sur 3 factoriel plus un petit taux de t de 3. بون لازم تشوفوا قبل لي فيديو اللي من قبل باش تفهموا واش راني ندير. بيان سور يشوفي تشوفوا تاع اف اللي هضرت عليها في الاول تاع الفيديو. نكملو. دونك ايتيغال راسين دو تريح. بون نطلع شويه الورقه. ان بلس تي سور 4 موان 1 sur 8 8 في 4 دونك 1 sur 32 تي او كاري بلس هادي تروح لموان 1 sur 2 دونك موان 1 sur 4 مضروبة. هادي وين تروح لموان 3 sur 2 وهادي كامل عندي 6 من تحت وعندي 2 أس 3 نحسبوها. دونك نكتبو 1 sur 6 وحدة هاذيك 1 sur 3 فاكتوريال 2 puissance 3 8 هادي كاع
t puissance 3 sur 8 plus un petit taux de t3 est égal à la racine de 2 toujours 1 plus t sur 4 moins 2 carré. هذه كامل هذه حسبتها بون بعد ما نختزل هذه أنا خرجت لي بلس 1 sur 128 t3 plus un petit taux de t3 نوزع 2 هذيك racine de 2 plus racine de 2 t sur 4 moins racine de 2 32 t carré plus وبعد هنا الله فان كامل نعوض تي بواش يساوي تي اللي هو اكس ناقص 2 racine de 2 plus racine de 2 sur 4 فوا اكس موان 2 وما ننشرش ما نديرش النشر نخليهم هكذا بالاقواس موان racine de 2 sur 32 اكس ناقص 2 au carré plus هنايا واش نزيد ندير بلس بلاص تي طو دو اكس موان 3 موان 2 بويسونس 3 هذا ما كان